خليني أبدأ بسؤال بسيط، بس ركز معايا فيه شوية. عمرك فكرت إن الحاجات اللي بتعملها كل يوم هي اللي بتحدد أنت مين؟ مش بس بتأثر عليك، لأ، دي مع الوقت بتبقى شخصيتك. يعني اللي متعود يكسل بيبقى شخص كسلان، واللي متعود ينظم بيبقى شخص منظم. ومن هنا نقدر نفهم حاجة مهمة قوي: التدخين مش مجرد سيجارة، التدخين عادة، ومع الوقت بيبقى جزء من صورة الإنسان عن نفسه. خليني أقولها ببساطة: في فرق بين واحد بيدخن وواحد شايف نفسه مدخن. الفرق ده هو اللي بيخلي ناس تبطل وناس ترجع. الغريب بقى إن العادات الكويسة زي الرياضة، الأكل الصحي، الكتابة، التأمل، كلها حاجات عقلك يقولك دي مفيدة، بس لما نبدأ فيها نحس إنها تقيلة ومملة وتحتاج مجهود. لكن العادات الوحشة زي التدخين، الأكل الغلط، التسويف، أول ما تدخل حياتنا تحس إنها لزقت. وده مش عشان إحنا ضعاف ولا عشان إرادتنا وحشة، ده عشان إحنا بنحاول نغير بالطريقة الغلط. أي تغيير في حياتك ليه 3 مستويات. أول مستوى: النتيجة، يعني عايز إيه؟ عايز أبطل تدخين، عايز أخس، عايز أنجح. تاني مستوى: الطريقة، يعني هتعمل إيه؟ نظام، خطة، التزام. تالت مستوى وده الأهم: الصورة اللي شايفها عن نفسك. أنت شايف نفسك مدخن ولا شخص مش بيدخن؟ أغلب الناس تشتغل على أول 2 وتسيب التالت، وعشان كده يرجعوا. خليني أديك مثال بسيط: 2 اتعرض عليهم سيجارة. الأول قال لا شكراً أنا بحاول أبطل، ده معناه لسه شايف نفسه مدخن بس بيقاوم. التاني قال لا شكراً أنا مش مدخن، ده معناه إن الموضوع خلص، مش محتاج مقاومة. ناس كتير تقول أنا ناوي، أنا زهقت، أنا خلاص، بس بعد شوية ترجع. مش لأنك ضعيف، لكن لأنك غيرت التصرف وما غيرتش الصورة. مفيش عادة هتكمل لو هي ضد اللي انت شايف نفسك عليه. لو جواك مقتنع انك مدخن، حتى لو بطلت شوية هترجع. عشان كده التغيير الحقيقي لازم يبدأ من جوه. وهنا حاجة مهمة جدا اسمها حلقة العادات. أي عادة في حياتنا بتمشي في دايرة بتتكرر من غير ما نحس. أول حاجة في الدايرة اسمها الإشارة، يعني حاجة حصلت شدت دماغك: توتر، زعل، زهق، ضغط، مكالمة، قعدة، مكان معين. اسأل نفسك: أنا غالباً بدخن إمتى؟ بعد الإشارة بيجي إحساس: ضيق، قلق، اختناق، فراغ. وخد بالك، الإحساس ده مش عيب ومش غلط، إحنا بشر وبنحس. بعد الإحساس يجي التصرف. دماغك يدور على حل سريع يريح، وأسرع حل هو اللي متعود عليه: سيجارة. مش لأنها حلوة، لكن لأنها مألوفة. بعد السيجارة تحس براحة لحظة، راحة مؤقتة. وهنا الدماغ يسجل: توتر، سيجارة، راحة، ويقول ده حل. ومع التكرار الحلقة تقوى وتبقى أسرع. خليني أسألك سؤال صريح: السيجارة هل حلت المشكلة ولا بس سكنت الإحساس شوية؟ الحقيقة إنها بس سكنت، وترجع المشكلة وترجع الحلقة. طيب، لو السيجارة مش الحل الحقيقي، إيه الحل؟ الحل إنك تغير التصرف مش الإحساس. نفس التوتر، نفس الزهق، بس التصرف مختلف. لو متوتر اسأل نفسك: أنا محتاج أهدى؟ جرب تاخد نفس ببطء وتطلعه أبطأ 3 مرات. لو زهقان اسأل نفسك: أنا محتاج أتحرك؟ قوم امشي دقيقتين، غير المكان، افتح شباك. لو عصبي اسأل نفسك: أنا محتاج أطلع اللي جوايا؟ أعصر إيدك، امسك حاجة، اكتب كلمة. لو حاسس بفراغ اسأل نفسك: أنا محتاج حاجة في إيدي؟ لبان، شاي سخن، كوباية مية. الموضوع مش البديل إيه، الموضوع إن دماغك يتعلم طريق جديد. أول مرة هتحس بتقل وده طبيعي، تاني مرة أخف، ومع التكرار الحلقة القديمة تضعف. خليني أقولك حاجة من القلب: أنت مش ضعيف، أنت بس متعود، والتعود ممكن يتغير. كل مرة تحس بالإحساس وتختار حاجة غير السيجارة، أنت كده مش بس بطلت عادة، أنت كده بتبني نفسك من جديد. في الآخر التدخين مش سيجارة، التدخين صورة،
ولما الصورة تتغير السلوك يتغير. والسؤال الحقيقي مش هتبطل إمتى، السؤال هو أنت عايز تبقى مين؟ ولو لسه سمعني فأنت قادر، حتى لو خطوة صغيرة، حتى لو النهاردة بس.